اطلع يوسف، اطلع. اطلع سعدي بولدي، اطلع. رجع البالون، رجع البالون ابو سماحة. ان شاء الله بربي. يوسف، انا نسكن في تلمسان، منطقة حدودية. غدوة ان شاء الله نتلاقاو بين الجراف. تعرف منطقة تعرف بين الجراف؟ اللي جات ما بين بورس. قدام بركان وجده. ما بين بورسي وما بين وجدة، وين يتلاقاو تما يتصوروا. غدوة ان شاء الله نجيب الخويا هذا البالو، هادي نتيريها لك من تما، نتيريها لك، شدها عليا. وراني باغي شوف، وراني غادي ندير موضوع تاع خاوة خاوة. ماذا بيا الضجة الإعلامية، ها اسمع لي. واش دابا هذا بالون في يدك؟ ودابا هذا بالون، دابا هذا ورا البالون فيها انواع البالون. وهذه تاع ولدي، هذه تاع ولدي. دوك نجيب لك وحده شابه غدوه ان شاء الله. هذه غير راني ندير لك بها publicité. شوف معايا، البالو ماشي مشكل، المشكل في سبتة ومليلية. راني باغي ندير معاكم ضجة إعلامية ونعاونكم هنايا، نعاونكم إعلاميا نسترجعوا سبتة ومليلية. مشى.